يا رفاقي نجي نشوف كيف حالكم؟ الحياة البشرية من الطفولة إلى النهاية هي سلسلة مستمرة من الأسئلة. نسأل من نحن؟ ما هو معنى الحياة؟ ما هو هدفنا؟ ولا يتم إجابة سوى جزء من هذه الأسئلة، لأن دماغنا شيء لا يصدق، يمكن أن يحل ويفكر تماما في أي شيء غريب، كما يبدو عندما يطاردنا شيء سيء. كما نطرح أسئلة: من يتحمل المسؤولية؟ لماذا حدث هذا؟ كان من الممكن أن تكون الأمور مختلفة عند الإجابة على هذه الأسئلة. فنحن تقريبا لا نلوم أنفسنا أبدا في معظم الأوقات التي نختلق فيها جميع أنواع الأعذار التي سأقوم بها اليوم. لأن الطقس سيء، لا أفقد وزني، المشكل في أستاذ الرياضة، لن أذهب إلى العمل لأن رئيسي ليس شخصا جيدا. ولكن هل فكرت يوما في عدة المرات التي تكون فيها كل هذه الأعذار مجرد ذريعة لعدم الاضطرار إلى بذل أي جهد؟ فإن فيديو اليوم سيغير الطريقة التي ترى بها الأشياء، التي سنعرض عليك شخصا لا يختلق الأعذار، والذي لديه أقل من معظمكم وحقق أكثر من ذلك بكثير. وهذه قصة زيان كلارك. انظر إلى هذا الرجل جيدا. إذا أظهرنا فقط من الخصر إلى الأعلى فلن تخمن أبدا كل ما مر به، إلى جانب أنه جميل، لديه أيضا جسد بلياقة بدنية لرياضي، ومن الواضح أنه مغرم جدا بالموسيقى ويعزف على الطبول في مجموعة في كنيسة محلية تخرج منها، وحصل على دبلوم في الإدارة، وغالبا ما يذهب إلى صالة الألعاب الرياضية. إنه أيضا مقاتل محترف ويحلم بالمشاركة في الألعاب الأولمبية. وفقا لكلماته فهو رجل عادي متحمس للغاية. من الواضح أنه سينجح في حياته لأنه مصر على تحقيق أحلامه. ولكن حياة زيان كلارك لم تكن سهلة. كانت حياته أكثر صعوبة منذ البداية أكثر من أي واحد منا. ولد مصابا بمتلازمة الانحدار الذيلي، وهو تشوه خلقي نادر وشديد في العمود الفقري والحبل الشوكي. تحدث هذه المتلازمة في واحد من كل 25 ألف طفل في العالم بعد الولادة. ربما رفض والدا الصبي لأنهما اعتقدا للأسف أنهما لن يكونوا قادرين على تربية طفل يعاني من إعاقة جسدية. تم تسليم زيان للتبني، لكنه لم يتمكن من العثور على والدين جدد على الفور. خلال السنوات الأولى قام الصبي بتغيير عائلته عدة مرات، حتى أخيرا تم الترحيب بهؤلاء الأشخاص الرائعين به في عائلة كلارك، بالإضافة إلى عدم الخوف من اصطحاب شخصا معاقا لكي يكون فردا من الأسرة. كذلك وفر كل شيء لزيان ما يحتاجه حتى يتمكن من تحقيق أحلامه ويصبح رجلا، لا يدعى شخصا بقدرات محدودة. زيان كان عمره سوى 7 سنوات عندما أخذه والداه بالتبني ليعرفوا عالما آخر مع طفلهما الجديد. لا أستطيع حتى أن أتخيل مدى صعوبة أن يتنافس طفل مثله مع الآخرين. وفقا لزيان منحوا القتال القوة وعلموا أن يكتسب الثقة بالنفس، وأعطاه أخيرا هدفا صغيرا في الحياة. يقول إنه على الرغم من عدم امتلاكه الساقين فقد أراد أن يكون في أفضل شكل ممكن، لذلك كان عليه أن يتدرب كثيرا، وبالتالي فإن جسمي وذراعي يعوضان إعاقتي. عندما غادر كان قد بدأ للتو في ممارسة الرياضة. لم يكن أحد يستطيع أن يتخيل إلى أي مدى سيذهب في رحلته، واليوم لا يفكر منافسه حتى في مواجهة كلارك. هذا صحيح يا رفاق، وبعضهم خائف، لكن زيان قال أثناء القتال يجب أن تترك كل ما لا علاقة له بالقتال، بغض النظر عن شكلك وما هي عيوبك. يجب أن تقاتل دائما على قدم المساواة. لذا فإن سنوات التدريب تحول زيان إلى خصم قوي، يعرف كيف ينسق جسده ويستخدم ذراعيه كساقين حتى يتمكن بسهولة من الاقتراب من خصومه والقضاء عليهم. قد تعتقد ذلك هذا كله كذبة، ولكن ليس كذلك. إنه بالفعل كان يتنافس مع أشخاص آخرين على قدم المساواة قبل عام. على سبيل المثال في عام 2017 فاز ب 33 مرة في الحلبة وخسر 15 مرة، فقط بسبب حقيقة أن الصبي يزن 45 كيلوغراما فقط، وليس لديه مثل هذه الفئة من الوزن الخفيف بين البالغين. زيان ينتهي به الأمر بالتنافس مع الرياضيين الذين يبلغ وزنهم 57 كيلو. يقول مدرب الصبي
إنه نعتبره مثالا ملهما بشكل لا يصدق. فمن المستحيل ببساطة أن تفشل عزيمته، لأن الشاب مليء بالطاقة الإيجابية، وهو أمر جيد لكل من يشاهد تدريبه في نفس المكان الذي يتدرب فيه زيان. في أولمبياد صيف 2020 التي ستقام في طوكيو، كلارك سيكون مؤهلا، مما يعني أنه يمكنه المشاركة في البطولة. لذلك إذا رأيت رجلا بلا أرجل في صفوف المنتخب الأولمبي للولايات المتحدة لا تتفاجأ، هذا الشخص هو مجرد نواة محفزة بشكل لا يصدق. لأنه ليس من قبيل المصادفة أننا في بداية الفيديو بدأنا نتحدث عن الأعذار والتشاؤم. من الأفضل عدم وجودها، لأن لا توجد أعذار هو الشعار الذي يرشد زيان في الحياة. ولكي لا ينسى ذلك قام بوشم على ظهره أن مثاله ملهم، لن يختلف أحد مع ذلك. لكن لا تعتقد أن زيان حقق الكثير من الإنجازات، فإن مساره كان سهلا تماما. على العكس من ذلك، كان على زيان العمل مرتين أو حتى 3 مرات أكثر لتكون في حالة جيدة وتتنافس على قدم المساواة مع الأشخاص الذين لا يعانون من إعاقات جسدية، دون الاستسلام، دون الاستمرار للتغلب على الألم أو المعاناة. في بعض الأحيان خيبة الأمل. في حياة زيان كانت هناك لحظات عديدة أراد فيها التخلي عن كل شيء، ولم يكن الهدف يبرر كل التحديات التي كان يجب عليه التغلب عليها. كلارك نجح في ذلك كشخص متدين، فهو يعتقد أن الله أرسل عن قصد هذا التحدي الشاق، وهذا هو سر نجاحه. الرجل اليوم فهو قوي وله ثقة كبيرة في نفسه، ولا يجب أن ننسى أنه جد سعيد. بصفة عامة لكل شخص هدف في الحياة، بينما كلما كان الهدف أكثر تعقيدا كلما كان العمل عليه أكثر صعوبة. غالبا ما نريد الاستسلام مبكرا في رحلتنا، ومع ذلك فليس من قبيل المصادفة أنك نقرت على هذا الفيديو. لذا دع هذا النموذج لزيان أمامك لكي يكون ملهما لك ويشجعك في تحدي صعابك ومشاكلك لكي تحقق كل أحلامك. عندما تعتقد أنك متعب وليس لديك وقت، أو أن هناك شيئا ما يعترض طريقك، فكر فقط في هذا الفتى البالغ من العمر 21 عاما من أوهايو، والذي حتى مع هذه الإعاقة الجسدية يستمر في السعي لتحقيق هدفه. أتمنى أن تكون استفدت من هذا الفيديو وعرفت أي طريق سوف تسلك. أراكم قريبا، وداعا يا رفاق.